اتحداك تجيني للبصرة وراح تشوف شي بحياتك ما شايفه. لا حد يقول لي انت تخبلت، لا هذا الطعم خرافي. يلا مشون. او الما يدري، انا مسوي سلسلة كل يوم اشوف بها متابع على مدار 100 فيديو، وهذا الفيديو 38، وتابعني ولا تدور وراي. وبعد مرور اكثر من 7 ساعات واخيرا وصلنا. اهلا وسهلا، حياك الله، نورت. ان شاء الله هذا تعبك راح تشوف شيء كلش حلو وجميل. يا ستار، شنو هذا الشيء؟ حمستني. هنا اجينا وقلت له يلا خلينا نشوف شنو عندك. راح اسوي له خدعه بال K9. يعني بهذا ال K9 راح يسوي لنا خدعه؟ هنا حتى تتاكدون انه ما بي شيء، فتحته وشربته وذبيت منه بالقاع. شوف، شنو رايك؟ هذا ال K9 راح اجمده، باوع. هاي شلون يصير؟ راح اجمده قبال عينكم. شوف، انتبه، تعال شوف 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 شوف، انتبه انتبه، اتجمد. يا ولد ترى صدق تجمد، والله العظيم. هاي شلون سويت؟ هنا قلت له اريد منك خدعه تخليني صدق اصدق. راح اقرا افكاركم انت والمتابعين. شنو رايك؟ الزار يتكون من 1 ل6، اريدك تختار اي رقم راح يعجبك. مثلا 5 تخلي لي فوق. شباب، راح نختار هذا الرقم. وبعد ما اختاريت الرقم وياكم قبقته وتاكدت انه ما مبين شيء. طبقته. شوف شوف لي هاي العلبه، بيها شيء؟ ما بيها شيء. هاي العلبة راح اخليها هنا وراح اقبض، مستحيل اقدر اعرف الكارت مالتك صح. افتح ايدك. انت لا تقول انه صارت بالصدفه، باوع بعيني وفكر بالرقم. انتم هم كذلك فكروا متابعين. 3، وحتى لا تقول بالصدفه، عزلت كارت رقم 3، ادري بك اختاريته انت. هنا قلت له اكيد انت مسوي لك لعبه، قال راح اثبت لك. اريدك هسه تاشر لك على اي ورقة راح تعجبك. هاي. احفظها وشوفها للمتابعين. خلينا نشوف هالمرة شلون راح يطلعها. زين، حفظتها. راح اخلي الورقة هنا، اعطيني الورقة مالتك. شوف، هاي الورقة مالتكم راح اخليها بالنص. شوف، حتى لا تقول انه اكو فد شيء شيات صح. شنو رايك هسه لو هسه المصور يركز هنا؟ شوف شلون راح يتحرك الورق، باوع، يتحرك الورقة بطريقة سحريه. جاي تشوف نفس ما قاعد تشوف. هسه شلون حرك جاي يتحرك الورق. الورق؟ شوف شوف شوف، انتبه. هسه طلعت لنا هاي الورقة، هاي الورقة طلعت لنا اللي هي الورقة مالتك صح؟ زين، هسه ألعاب تحركت خفيفة. وطلعت الورقة واحدة، شلون جاي يصير؟ نحكي بيناتنا، انت عباس ما تلحقك. ايوه، شاش عباس. هنا قال لي راح اخلي العقرب هو يسوي لك الخدعه، هاي شلون تصير هاي؟ قبل سالفة العقرب خلونا نتاكد انه الورق ما بي شيء، يعني ترى ورق طبيعي ما بي شيء. اسحب لك اي ورقة راح تعجبك. انا راح اسحب هاي، لقطتها. احفظها انت شلون راح ومتابعينك. تاخذها؟ إيه، رجع لي اياها هنا. نعم. افتح ايدك. شوف، راح اخلط الورق قبال عينك. عندك راح الورقة راحت صح؟ انت اخلط الورق. مو راح تتعب اذا اخلط لك اياهن. ما يخالف. مستحيل راح تلقاها. ما يخالف. شوف، انا راح اطلع كاميرا، طبعا هنا أنا عندنا كاميرا قاعد تشوفون. زين، خبطتن خبطه مستحيل راح تطلعها. ايش راح نسوي؟ راح نقص صوره، هذا شيء ابيض. شوف، راح يطلع العقرب. طينا طين الورق. هذا العقرب هو راح يطلع الكارت مالكم. هذا العقرب.